الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهد الله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا وحامينا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا شفيعنا يوم الجزاء الصلاة والسلام عليك يا نور من نور الله الصلاة والسلام عليك يا جد حسن والحسين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين ومن أجمعين سوی ہو اوستای سوی ہو آسی سوی سوی کرزی ہے حاضو سوی ہو ساری اندیش کاسی حاضو پایس پیتو وصلی اللہ تعالی